عليكم شباب، شلونكم؟ شو اخباركم؟ ان شاء الله بخير. شباب، اليوم عندنا طريقة اختراق الفيسبوك عن طريق هذا الموقع. انا مسوي شرح سابقا عليه، فجاني فد 100 تعليق عليه، ما دا يصير وما اعرف وين الرابط وين الموقع، فقلت اعيد الشرح عليه احسن شيء، لان صار بيه تحديث صغير بهذا الموقع، فراح اقول لكم شنو هو التحديث صار بيه، صار اسهل مو صعب. يعني قبل هنا يوم تسجيل الدخول جوا هنا اسفل كانت تكتب الايميل، هسه لا، هسه قبل احذف وانسخ. هسه خلينا نفتح الفيسبوك، اضغط على هل نسيت كلمة السر، ترجع للموقع، هذا الموقع اعطيه حذف، هذا حذف، وتعطيه نسخ هنا، هذا نسخ. هسه نروح للفيسبوك، تبحث على الايميل ما موجودة، ماشي، ارجع مرة ثانية للموقع، حذف، احذف، نسخ، تبقى هيجي لما تلقالك ايميل. طيب، احد حسابك. هسه مثل ما تشوفون هذا طلع لي، انا لا قطعت الفيديو، هاي قدامكم. يجوز انت يطول عندك، يجوز اول من قبل يطلع مثل ما طلع لي اني. هسه شنو؟ نعطيه متابعة، ترجع للموقع. شلون حصل الرمز؟ شوف هسه جاني، اذا ما اجى تضغط على تحديث، هذا تحديث، اذا ما اجاك الرمز تنتظر شوية. هسه انا جاني قبل، هذا بعد على حظي، فانت تنتظر شوية، تنزل جوا، تنسخ الرمز، ترجع للفيسبوك، طيب متابعة، تسجيل خروج من الأجهزة الأخرى، طيب متابعة، تخلي لك رمز هنا، اللي ياخذ الحساب ألف عافية عليه. حتى ما هذا واحد اللي كذب شرحك وما ادري شنو وما ادري شنو، الله وكيلك لا تسوي اشتراك بالقناة ولا شيء. انا اليوم ناشر بي الفيس باكر تشوفني ناشر بي الاغنية، بكيفك انت بعد. مثل ما شفت شباب، حتى لا واحد يقول لي هذا حسابك وما ادري شنو. طيب تغطية. هسه مثل ما شفتوا هكرنا الحساب عن هذا الموقع، عن طريق هذا الموقع، وراح اخلي الموقع اسفل الفيديو، و مثل ما شفتوا قدامكم بعد ايش احكيكم، ومع السلامة.